العليا للحب بس يرهم رسالها، والزلم أفعالها موش بلسانها، تبقى ليدي مو لحد حضنها، وفوق الصقور ما ترام قطايا. أذن الموت باذان المنايا، درس تلقى أرواح ودمايا، درس تلقى أرواح ودمايا، طبوا بزود أبطال السرايا، الراس تكريت ردوها العبايا، ولا طبوا ذولا ياخذ ارواح والموت اشترانا، نلوي الجبال ما واحد ديوان، الهوى نمشيه بمرك مقتدان، الهوى نمشيه بمرك مقتدان، فرزن الزين واعرفها النوايا، فرزن الزين واعرفها النوايا. ماطر الغيرة بزماطر الغيرة ما بينا اللي يتكدر، بزماطر الغيرة ما بينا اللي يتكدر، وبزماطر الغيرة ما بينا اللي يتكدر، بزماطر الغيرة ما بينا اللي يتكدر، وبزماطر الغيرة ما بينا اللي يتكدر. العليا للحق بس يرهم لسنها، الزلم افعال لا موش بلسنها، الزلم افعال لا موش بلسنها، تبقى ليدي مو لحد حضنها، فوق الصقور ما ترهم قطايا، فوق الصقور ما ترهم قطايا، ولعبوا لك جولة ولعبوا لك جولة بالطق ولد محمد، ولعبوا لك جولة بالطق ولد محمد، ترضى الديوان ومعدل حجين، ارواح وزنون للمذهب نطينا، اشماع الروج بسماطة علينا، اشماع الروج بسماطة علينا، ولست كوفة مربطها القضايا، ولست كوفة مربطها القضايا، كلنا ندفيها كلنا ندفيها وما مش واحد يبرد، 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 كلنا ندفيها وما مش واحد يبرد. الهندسة الصوتية والتوزيع مهيمن محسن، من أداء وألحان المنشد مرتضى السلاوي، الكلمات للشاعر سجاد التميمي، الإشراف العام حيدر حلو البزوني. تم التسجيل في استوديوهات King of Quality. ولحد حضنها وفوق الصقور ما ترام قطايا.